مثل ما تشوفون قطعة بيت ابو رقية 100 متر تحتاج البناء. ابو رقية هاي الغرفة مو؟ وهاي الغرفة وهذا الهول وهذا المطبخ والمرافق والحمام. نايسر برا والباب هنا يصير، هنا الباب. هذا الحد مال سياج من هنا لهناك. هذا سياج ما طلع نبني من هنا لهنا. خوش حكي. زين الانقاض لازم شلون نشيلها؟ هاي احنا دافنينها بس تساوي بعد نطلع بس هذا وبعدين نساوي. والمجاري؟ منا كلها حيصير برا. ايه. من برا. ايه. والمي؟ كلها عليها. وهذا الكهرباء السحب. السحب منا الكهرباء منا. تسحبين وطنية؟ منين وطنية؟ هم تجاوزية وطنية، هم تجاوز وطني. هو هذا شنو هذا هول هذا؟ هذا هول. ايه. هذا يصير غرفة وهذا يصير غرفة. وهنا المطبخ والحمام. ايه. شو كلفكم بناء مالتكم؟ ها؟ ابد؟ انتم ما مسقف فيها سقف. هذا سقف حديد يعني. شلون بالمطر؟ تمطر؟ ما يطب لكم مطر غير؟ وش حكي؟ هذا وين المطبخ هذا يصير؟ هذا هاي غرفة. هاي الغرفة، وهذا المطبخ؟ هاي المطبخ. وهذا الهول وهاي غرفة مالتين. هاي غرفة وهاي غرفة. هنا يطلع هذا الهول. ايه. هاي المطبخ. هلا ادفع هاي من الحاجة. واحد يخبط، واحد يتعاصر، واحد يقلب لون، واحد يساعد يقلب لون. هسه خلفه 75 واربع اموال على 25 100,000. زين كم يوم لازم برايك انت؟ حسب الخلفة، حسب هذا. انتم جد بقيتوا كملتوا؟ حسب ما ادري انا. كله بالشغل. ورا الشغل ومواد موجودة وشغل. ورا خلفه مالك اذا تجيبه ورا عماله. ماكو خلفه هنا طالعين؟ ايش تسوون؟ كله طالع. شارع قدامك خلفه؟ لا. مسألة يعني. هذا الرجال من هسه. زين هذا خبط ارقام ما يطلع؟